شبيبه، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. كنت باغي ن partager معكم هذا ال moment. راني هنا في stade Crypto.com، كما نقولوا كانوا يعيطوا لها Staples بكري. هنا وين يلعبوا الليكرز، وهذو السيارات اللي تشوفوا هنا، السيارات هذو كاع تاع اللاعبين، يقاروهم هنا ومين يكملوا الماتش يخرجوا. راك تشوفوا هنا هذو كاع السيارات تاع اللاعبين، وهنا راهم paparazzi، هنايا paparazzi قارعوهم باش يتصوروا معاهم الجواره من يخرجوا. هذو كاع السيارات تاعهم، ال valet parking يوجدوهم لهم كما راكم تشوفوا. وهذو هنا كاع يقارعوا باش يتصوروا معاهم مع الجواره. راك تشوفوا خوتي، نشوفوا السيارات، نوريكم السيارات تاع لبران جيمس اللي راه يسوق فيها اليوم، غنوريها لكم باش تشوفوا. الدخلة من هناك تشوفوا Crypto Arena، هنا VIP دخله، منا يخرجوا الجواره. والسيارة تاع لبران جيمس هذه هي سيارة لامبورغيني الحمراء SUV. ها البودي جارد تاع راه راح فيه هنايا على عسى تاع لبران جيمس. ها هما السيارات. Alors الدخلة تاعهم هذه هي، ويخرجوا منا ال VIP، يخرجوا منها الجواره، يخرجوا هذه الطريق يخرجوا منها ويجوا السيارة تاعهم ويروحوا. C'est ça، راني partagيت معكم هذا ال moment، ان شاء الله تكون عجبتكم. سلام.